nga tagani filwere nabila yusuf ande tagani manju atide ken yusuf way ade idrisu ade kampata na gatandi ade haruna ade kampata karganinga ade musa yitumundinga ade ibrahima qalilullah kebe gida ko ngal yusuf ya atide ni kampata nyirundinga igara ibrahim kampata nyirundinga ade betil mamur malaika nungoni ga yorni awakata una kara ati farengere betil mamur wadati law gharra betil mamur agalla gana girkam Allah ga tawakhin ngi ngasu لقرر عليها أتغنى الكعبة كما الكعبة بيت المامور أنت ما فتر له أتي كم مدن كونغا بيت المامور يا مغوبي الله ده أيوة الكعبة كنو هاي كنوية هذا الكعبة هاي كنو كنوية كم بير يوسف خبارين بايكي الله كلام كنغار ناك خبارين كرافارين كما أنت فوت كونو ونان تبري أرو جارا ويبيجي نكونغا أفكر ياكو أتي الفلامي مرا الله أعلم بمراد الله نكوتو قرآن كوا فيني نكوا سرنت كوتو تلك كو آيو فايكون يوسف دا كي سورة آيونا وغا نغرانك مامور كما آيات الكتاب القرآن آيو يعني كو آيو بيني وغا نغران كما دي القرآن آيو يعني نيكو وان كما المبيني كي قرآن بيبانغان تنغني تنغون أغا تنغون بانغاني بكا غارين نغني إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إنا توانو تالا نتيري إنا لنون كرت للتعظيم خاباني أنت أنا ترون تاونيا كابي ناوكم متانغر القرآن أغتين قصولا إنا أغنا سولي لنا فوتو نون للتعظيم خاغنا تفلسو توكيد أتو أكو الله أباني أنت أنا ملك نكفر أتي أنزلناه ولا كي كتاب ينقل ماموران كما كي قرآنا ولا كي ينقل كما نانيا قرام بويا عربيا عربي قني باو نانتورني عربي نيامو لعلكم دوكاتي غاكم مكانكو ولا مكانكو درام تعقلون قنانيا حقلا تغنى قرآن كما نمبام لأنكم عربيون فصحى عرب ينا غي فسول لسان غير قرآن كي ينقل كي يخنا كتافام نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوهينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين الله كلام كنت مناتي نهنو وكو الله نقص وفارني خيسا غرا عليك أنك محمد كما من أحسن القصص قيسا نتشوفو سلسلة أحسن على وزني أفعل تفضيل يعني قيسا نتشوفو سلسلة وفارني كقران كمحمد كما بما تفوبيا من أوهينا وقال كن قاي إليك هذا القرآن كي قرآن بيوغر قاي كتان كمحمد وفارني قيسا فوق قران كما كي قرآن يا أغا قيسا نتشو كما وإن كنت وإنه أنك ممرغ أنك نغري من قبله قرآن كي ينقل لينكر لمن الغافلين أما يكون قيسا نتشو لانغا مونغولديا وفاقا سوكو وانكم وإذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم للساجدين إذ الله كلام كنتي محمد صلى الله عليه وسلم بنتي مبرنا قال يوسف قتل لأبيه إفا بدنا كنن يعقوب يأتي يا أبتي أتيم بابا أتي كده إني نك يوسف رأيت مرنين دي كوينغا دينغا غنكني 11 كوكبا نسانو تميرو بانيا وري والشمس نقصو كيان قاوري كيف نسانو كويا والقمر نقصو قاوري كيف نسانو نكيان ديني رأيتهم كان داري بين قنن قطنتي باوني الشمسو أنا أنا يا كون أرناه كمون كونغ مؤنث مزاجي أنا باونا نهاو يرتين كاتين قصندو سانون تركيا نبي الله يوسف أديرتي هارمار ما كنده ميريني أدو يوغا كنده مرابتي رأيتها أما كيف قلتي رأيتهم نديوري لي ساجدين على اللي كغتانيا تاكينا نديوري إيغا سجود نمتي يوسف جنة الذي هو من صفات الأقلاء أدرتي أو حقلا تنبغي جانكا كي قصو كندو قصو في
خاطر أنت سجونين أيوة كيفه كويك الله ركوي من النبي الله يوسف آغني تامورو باني ساغنو فابين كفيني إذا أنا مصر النبي الله يوسف أنا تونك نيجونا الله ركوي كوي نتاعنا نبي نيمين كويك فسرني عندما ما دام بابا غنا بوري بكامي هذا نمي ولا كوتاسو أنا غني كودا أما دام بابا يسوع دماغين كنا نحكي الله غنا نبي نيمو كيف كنا كم بدار كيف كوي وهي نانيا قالوا سانو كتامي لفيلم أجر كم كوتا نبي الله يعقوب كم كوت نتا نبي نيمو كني فوا فارنيا نبي الله يوسف كما أيوة أجا تفو أتيما كذا أتيما قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين نبي الله يوسف دي كوي مغنكو فابندنا قال فابنتي يا بني أتي لمي كيتي أربون نغنا كيكو لمي بدنا كيمبر خانوين بوتي منتين نوما أتي لمي لا تقصص رؤياك مغن كوي كي خيسان قرا على إخوتك أنا غير كو كمال ما كو غيدم أنا كوسو فيكيد لك كيدا يهتالون إنا بلان بلاندنا فلا كيبي إيغالونا نغنى حاسلا ويغمولا إنان كري إنان بناتي يهتالون في هلاكك حسدا لإلمهم بتأويلها من أنهم هم الكواكب والشمس أمك والقمر أبوك لما نغنى كوانا غريندا تندسانو تميرو باني وري عندي قصوري إيكو يكيتو نقطان كنا ifatini ikunya ni sanu kwa bawri bun yamuri gana kebe kunta muresu tamuro bani angere kaso kebe ko kenan pa bai angere kiye kebe ko de mu annasu mazabi ni kenan mai angana kira musu ye kuyike wuretu igaga na wuretu sa ifarni palanya de birta ngai gamu da inan lokken no ina ngalaki ma ko ngida nti ya ubaytu na ti anda ke ku yande bi nyimma gunya farni katana an kan bindan وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم وكذلك نبي الله يعقوب كيت ما كنا يوسف أنغر كويك وري مغوبيني أنغو توابا يجتبيك ربك أنك من بانشوغاني نانيا النبي نيمي أدو خيفار ويعلمك الله ورنانتو ينغدي من تأويل الأحاديث كوينو كوبيني وغي فتوغا مثلا كوبيني كويكيري أورني فسرين أيرنانتو يبيتي مريكوات ويتم نعمته أولني نعمتي من عليك أنك يوسف كما تي النبي نماو أنكو يكيري ونكري وعلى آل يعقوب على يعقوب دنكو يعقوب رموكو الله ولي نعمتي من ركما كما هم أتمها أكين الله قريا النبي نماو نعمتي من على أبويك أنت أرنم بالله كما من قبل أنك يوسف رينكان إبراهيم وإسحاق أربني فابي وكسيما وينكوجو فابي an kisima ishaqa arangira ibrahima ada kunya ne binyimu ninki ne binyime narti inna rabbaka yusuf an kama pa mene alimun kun allah ni tuwana yitige foni nga hakimun kitu na gana kebere ha nabilla yaquba gida go gatini aishu ado nabilla yaquba intenyi shwa iwa qisa ke ko koy muhammad mutawalli sharawi awati ni qisasul anbiya kitabe go nga gasefina kama nanti nabilla yaquba gida go nga aishu ado nabilla yaquba isune sare fabe ha nabilla yaquba gide kiyampu ngayinte aishu ampu ngai akinga tala kanya kundenga allah kallan kinkiji nabilla yaquba yana annabi nyimenga kente gille aishu ken kali gidenye ma nabilla yaquba ga ay debento ko aishu maga agarni kati idebenga agarni tamu ngari yakko bawo niti gide kegani ati andaga khanya ganari farinta ganari su mige duwa daga malla wina ne binyimme agarinta nabillahi yaquba ngu duwa ki agara yo kin qisa ni tabu nganga na ru nabillahi yaquba gida aisu ado nabillahi yaquba yimenaga itanga nan kintello ndi aisu feten ngo nga mo kulinte
akeni itugumenye man nabilla yaquba gari na duwa kewtu alla kallan ke na sugali na nyande bi nyime na yusuf da ga nincara kembere ken tan kisange kitabu tarikhun kitabu no alla nabilla yaquba ada kiya ko yusuf dal لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين الله كلام كنتيراتي لقد كان أفاجنا من في يوسف غبارنا وإخوته على آخر كتمل في الباننا كلمة جنا كيف من آيات تغشوا أن يوسف غبارنا آخر للسائلين تلنا نندم عن قبارهم الله كلام كنتي يقول ننتقل أجناني سلمي جامولا إن تغسي إن تيمي نبي الله يوسف يمقباره على آخر نجار قلة بيدبري على كلمة نجار قلة بيدبريا كني تغسي الله كلام كنتي يقول أتي آية للسائلين كوبلي جار يوسف غباره تيمي ما كمبري محمد مكة كافر نجار نانتين يوسف غباره على آخر نجار نقول كتير كسائلين كتير كتير كونجي على كني يقول إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن أصبة إن أبانا لفي ضلال مبين يوسف آغني إبلا أمباجي لي راي بلاو كم فاجوبني راي خا يوسف دا كي سورة من دروب المهني أجر جارب منو بيكتا مهنة حسد إقوته أفاق جبير يوسف سوران قيسان بوفنا آغن إنجر حسد أغتفا بيانا ملو كنت ملو كندي مالي وكيدهم له إذا بلان تتي ونا كري والونا بقدنو ومهنة رميه في الجب يوسف جاربي في الله نيجر في تقدنو ومهنة تألق إمرأة العزيز أجاربي سكرين من تنكن يكون يقيني مغرق جونجنا دفو أنتو غدي باتنين وأسقها له ثم مراودته عن نفسه بستة طرق الفتنة والإقواء أتي على كلون تفرمي نندقى بي كن غالي نغن مهنة ثم مهنة السجن يوسف جارب اللي غادي نلوكو سنه أديك كم كمل كوسو نانغري كين غادي نلنا تورا ثم نانغري كوسونغا إلى القصر نلقى كن نقوم وجعله عزيزا في أرض مصر وملكه الله خزائنها فكان صيد المتاع والعزيز المكرم يوسف نانغري كيسوا ناليا تنكنيغونا ناندوري نمصر ممامرا فأجارب يفكو قران فايكواكو نالوكو سنغونا نامبو كوسنغونا نانيا اوا تنكنيغونا ناخو كوواي نرغا خو بكويغان توالو وني تي يوسف خو تاني فيلاي يونت اي تابان تانكو في المسا كمبري الله فاغر يوسف اغي نجاربي فانا الى جوبا واذ بيرنتي مي بيرنغا محمد قالوا يوسف اغي وني غتي اي وني دانا لا يوسف هي عند يوسف ورد واخوه ada risiri kebe to lil bunyamin ahabbu khabar mubtada agati la yusuf golle pa jopere gena ani mubtada ahabbu khabar al mubtada yusuf de bunyamin ikunyan qaninta ila abina katofa ba yaquba ya minna nangro kulin gutammiya o kulin gutammiya ni sari o yan qasa kuwade hakule mu fili be ga sari ila manu ngende o fa wala kunyamula na koto wa nahanu okura fa mena usbatun okura ni jamanye inna abana ando fa ba yaqwa la fi dalalin ay qatawun ghayri mubinin abanga bi isarihima alaina ha imam al-qurtubi tire ime dina sanku ta ko ni ga dina chanku ta ko su da kafaru iganti o fa ba sanku dina te dina tu isu kafira kuna ita ina muslim